بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. هذه آخر سورة القيامة، وقد مضى أنها من القرآن المكي. قول الله تبارك وتعالى: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، زجر عما هم فيه من التكذيب بيوم القيامة. فإن الله تبارك وتعالى ذكر الكافر والذي يحمله على المضي في فجوره أنه يقول: أيان يوم القيامة. قال جل وعلا: بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. فبين الله تبارك وتعالى أن هذا اليوم، قال: فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. البحث عن المهرب في وقت لا مهرب فيه. كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر، ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وآخر. ثم قال جل وعلا: بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. ثم قال جل وعلا: كلا بل تحبون العاجلة. بل تحبون، وهم الكفار، العاجلة الدنيا، وتذرون الآخرة، تذرونها تتركونها، إما لعدم إيمانهم بأنه لن تكون هناك آخرة قط، ولذلك جعلوا همهم وعملهم إنما لهذه الدنيا فقط، أو أنها مع ظنهم أن تكون هناك آخرة إلا أنهم نسوها ونسوا العمل لها ونسوا ديت، وأهملوا هذا وجعلوا همهم وعملهم واجتهادهم في هذه الدنيا. ولكن هذه الآخرة التي إما أهملت بسبب نسيانها وتركت بسبب إهمالها ونسيانها، أو تركت بسبب ما عند الكفار من الشك فيها وأنها لا تكون، ولكن انظروا كيف ستكون أحوال الناس يوم القيامة. قال جل وعلا: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. هذه وجوه أهل الإيمان الذين آمنوا بالآخرة وعملوا لها. يذكر الله تبارك وتعالى أعلى متعتهم وأعلى سعادتهم أنهم يوم القيامة يكونون ناظرين إلى ربهم سبحانه وتعالى.
وجوه يومئذ ناظرة. النضرة هي البهاء والإشراقة والنور وجريان يعني ماء الحياة في وجوههم، وذلك من سعادتهم وأعلى سعادتهم برؤية ربهم سبحانه وتعالى. إلى ربها ناظرة، وناظرة من النظر وليس من الانتظار كما أوله وحرفه من ينفون رؤية الله تبارك وتعالى في الآخرة. ورؤية الله تبارك وتعالى في الآخرة حق بهذه الآية، وكذلك بقول الله تبارك وتعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر على ذلة. الحسنى الجنة، والزيادة على الحسنى والذي أعلى منها النظر إلى وجه الله سبحانه وتعالى. وقد جاءت الأحاديث الكثيرة قطعية في هذا، كقول النبي صلوات الله وسلامه عليه بعد أن سأله الصحابة قالوا: يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ فقال: هل تضامون في رؤية الشمس ليس دونها سحاب أو حجاب؟ هل تضامون في رؤية القمر ليلة البدر ليس دونه سحاب أو حجاب؟ ثم قال النبي: إنكم سترون ربكم كذلك، سترون ربكم كذلك كهذا، أن يراه كل وهو في مكانه في الجنة، كما أنهم لا يضامون يعني لا يتزاحمون عند رؤية الشمس ورؤية القمر. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم: جنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما، وجنتان من فضة آنيتهما وما فيهما، وليس بين القوم وبين أن يروا ربهم إلا رداء الكبرياء على وجهه في جنة عدن. فإذا كشف الله تبارك وتعالى هذا الحجاب بينه وبين عباده المؤمنين سبحانه وتعالى، رأوا أنهم لم يعطوا من النعيم مثل ما أعطوا من رؤية ربهم سبحانه وتعالى. وقال قول النبي صلوات الله وسلامه عليه: إنكم سترون ربكم يعني كما ترون الشمس ليس دونها سحاب أو حجاب، فإذا استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. فأوصى النبي المؤمنين بالمحافظة على الصلاتين، صلاة العصر وصلاة الفجر، والربط بين هاتين الصلاتين ورؤية الله تبارك وتعالى أن هذه المحافظة على هاتين الصلاتين التي هما يعني في أوقات بالنسبة للإنسان تأتي بعد النوم وبعد الراحة، وفيه يعني لابد لمن يحافظ عليهما من أن يترك الأمر اللذيذ له والذي يحبه من النوم في الليل فيقوم لصلاة الفجر، ومن النوم مثلا في الظهيرة ليقوم لصلاة العصر. قال النبي: فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. فأسعد الناس حظا يوم القيامة برؤية الله تبارك وتعالى الذي يحافظ على هاتين الصلاتين. فكلما كان العبد ذاكرا لله تبارك وتعالى يعني قائما بحقه عابدا له، كلما كان أسعد حظا برؤية ربه سبحانه وتعالى. ولا تساوي النعيم الذي في الجنة كلها ما يساويه رؤية المؤمنين لربهم سبحانه وتعالى، كما جاء في الحديث أن الله تبارك وتعالى ينادي أهل الجنة: يا أهل الجنة هل تريدون شيئا أزيدكم؟ ماذا تتمنون؟ فيقول ربي: وماذا نريد؟ وقد بيضت وجوهنا وأدخلتنا الجنة وأعطيتنا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فيقول لهم الرب تبارك وتعالى: يعني أفرغ عليكم رضواني وأرضى عنكم رضاء لا أسخط عليكم بعده أبدا. ثم يكشف الله تبارك وتعالى الحجاب عن وجهه فيروا أنهم لم يعطوا يعني كما أعطوا من رؤية ربهم سبحانه وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن نكون من هؤلاء الذين يعني يمتعهم الله تبارك وتعالى برؤيته يوم القيامة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
ووجوه يومئذ باسرة، باسرة عابسة، شدة العبوس من الغم والهم والكرب، هذا هو وجوه يومئذ باسرة عابسة ذليلة، قد عليها كل الغموم والهموم، وهي وجوه الكفار عياذا بالله، تظن أن يفعل بها فاقرة. تظن، والظن هنا بالاعتقاد، أن يفعل بها فاقرة. الفاقرة هي الداهية العظيمة التي تحطم الظهر، تكسر فقار الظهر. الداهية العظيمة هو الداهية الكبرى التي لا أدهى منها ولا أفظع منها الذهاب إلى الجحيم عياذا بالله. فصور لنا الله تبارك وتعالى ونقل لنا أخبار هؤلاء الكفار في يوم القيامة، وأنها وجوههم تعبس شد العبوس، كما قال تبارك وتعالى: كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلمة، كأن قطعا من الليل جاءت ويعني التصقت بوجوههم عياذا بالله. وقال جل وعلا: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرى، من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. والزرقة شدة السواد، يعني نحشرهم ووجوههم يعني سوداء كاملة السواد. وقال سبحانه وتعالى: وجوه، وقال جل وعلا: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. فهذه الوجوه الباسرة الكالحة العابسة تظن أن يفعل بها فاقرة، يعني هذول أصحابها تظن تعتقد أنه سيفعل بها فاقرة، وذلك أنها تساق إلى النار عياذا بالله. وهنا يعني صور الله تبارك وتعالى حال المؤمنين في قمة سعادتهم، وحال الكفار يعني في بداية شقائهم. فإذا كان هذه البداية هكذا، البداية سواد الوجه، عندما تسود الوجوه من الكرب والأمر العظيم، فكيف بما بعد ذلك عندما يعني يكونون في الجحيم عياذا بالله. إذا كان هذا الحال يعني سواد الوجه وعبوسه، وبعد هم يعني في طريقهم إلى النار عياذا بالله، لم تنزل بهم النار بعد، تظن أن يفعل بها فاقرة. ثم قال جل وعلا: كلا، زجر بعد زاجر عن اتخاذ طريق الغي، ووعظ من الله تبارك وتعالى لعباده أن يتخذوا طريق الرشد. ثم ذكر الله تبارك وتعالى يعني اللحظة التي سيفارق فيها الإنسان الحياة. قال: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. إذا بلغت التراقي، وهي الروح، والروح عندما تخرج من الجسم تخرج من الأطراف أولا، من أطراف الجسم، من الأرجل، عندما ينزعها ملك الموت فإنه يخرجها من أطراف الإنسان إلى أن تصل إلى يعني حلقه، ثم تصعد بعد ذلك ويتبعها البصر، كما قال النبي: إن العين تتبع الروح. ولذلك أمرنا أن نغمض يعني العين بعد الموت، وذلك أنها تبقى شاخصة، تبقى العين شاخصة لأنها تتبع. إذا رأت الروح روحها قد خرجت تختليت ثم تشخص وتبقى. فالروح آخر مرحلة لها في جسم الإنسان هي عند التراقي، وهو عند الحلقوم. والتراقي هي العظام التي تجتمع بجوار يعني ثغرة النحر. كلا إذا بلغت التراقي، أي بلغت روح الإنسان يعني تراقيه، وقيل من راق، قال من حوله بعد ذلك، بعد أن يئسوا من يعني أي علاج، يبحثوا عن الراق الذي يرقى بالرقية. فإن الرقية يلجأ إليها بعد ذلك عند يعني اليأس من أسباب، من الأسباب المادية في العلاج،
خلاص انقطع الرجاء من كل علاج، ولم تبق إلا الرقية. وقيل من راق وظن أنه الفراق، ظن هذا المحتضر بأنه الفراق، أنه ظن هنا بمعنى اليقين أنه الفراق سيفارق، وأن خلص روحه قد بلغت الحلقوم وأنها خارجة. والتفت الساق بالساق، أي بعد خروج الروح لا بد من لف يعني هذا الجسد لحمله، فيربط ساقه بساقه وتلف ساقه بساقه أي بكفنه. قال جل وعلا: إلى ربك يومئذ المساق. إلى ربك يعني إلى الله تبارك وتعالى يومئذ المساق. فأخذ هذا الجسد في رحلته إلى القبر إنما هي رحلته بعد ذلك يعني بداية الرحلة إلى الله تبارك وتعالى ليوم القيامة. والروح كذلك. وقد بين النبي صلوات الله وسلامه عليه يعني هذه الرحلة، فقال بأن يعني الجنازة إذا حملت فإن المؤمن وقد بشر بالجنة عند خروج روحه يقول لحامليه: قدموني قدموني، يعني يرى أنه الإسراع، وذلك أنه ذاهب إلى ربه سبحانه وتعالى حيث الكرامة. وأما الكافر والمنافق فيصرخ ويقول: يا ويلها، إلى أين تذهبون بها؟ إلى أين تذهبون بها؟ فيصرخ ديت ويمتعض من ديت. أما الروح فقد أخبر النبي صلوات الله وسلامه عليه، قال: إذا كان الإنسان في إقبال إذا كان المؤمن في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا، أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه وقال لروحه: اخرجي أيتها الروح الطيبة، كانت تسكن في الجسد الطيب، فتخرج يقول النبي: تفيض كما تفيض القطرة من في السقاء، فلا لا يدعها ملائكة الرحمة، وقد جاءوا مع ملك الموت فيجلسون عند من المؤمن مد بصره، معهم حنوط من الجنة ومعهم كفن من الجنة، فلا يدعون الروح في يد ملك الموت طرفة عين إلا أخذوها حنطوها بذلك الحنوط وكفنوها بهذا الكفن، ثم صعدوا بها إلى السماء التي فيها الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلما مروا على ملأ من الملائكة شموا منها كأطيب ريح مسك وجد على سطح الأرض، فيقولون: روح من هذا الطيب؟ تسأل الملائكة، يقولون: روح فلان ابن فلان، بأطيب أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا. ثم إذا يقول الله تبارك وتعالى للملائكة أن ردوا روح عبدي إليه فإني منها أي من الأرض خلقتهم ومنها وفيها يعني أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى، فترد روحه إلى قبره فيأتياه ملكان فيسألانه: من ربك؟ ما دينك؟ ماذا تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول المؤمن يقول: ربي الله، ديني الإسلام، وأقول في هذا الرجل أنه عبد الله ورسوله، أتانا بالهدى من الله فآمنا وصدقنا. فيقال: أن صدق عبدي فافتحوا له بابا إلى الجنة، فينظر مكانه في الجنة، ويقال له: هذا مكانك يوم يبعثك الله. ويقال له: نم نومة العروس التي لا يوقظها إلا أحب أهلها إليه. فهذه رحلة يعني روح المؤمن في البرزخ، ثم بعد ذلك رحلته بعد ذلك يوم القيامة إلى الله تبارك وتعالى للعرض الحساب، ثم إلى الجنة. وأما الكافر والمنافق فإنه يعني إذا كان في إقبال من الآخرة وإدبار من الدنيا اللي هي في يعني دقائقه القليلة في الحياة الباقية، أتاه ملك الموت فجلس عند رأسه، وأتاه ملائكة من النار معهم حنوط من النار ومعهم كفن من النار، فيقول ملك الموت لروحه: اخرجي أيتها الروح الخبيثة، كانت تسكن في الجسد الخبيث، فتتفرق. يقول النبي: فتتفرق يعني الروح في بدنه فينتزعها، يعني ملك الموت ينتزع الروح من جسده كما ينتزع السفود من الصوف المبتل، والسفود اللي هو حديدة اللحم، والصوف إذا ابتل فإنه يشتد،
فإذا كان في حديد وخرج منه فإنه يكون له شدة في إخراجه، يقول النبي يقول كما ينتزع السفود من الصوف المبتل، فلا يدعونها، يعني هذه ملائكة العذاب لا يدعون الروح في يد ملك الموت طرفة عين إلا وحنطوها بذلك الحنوط، يعني من النار، الحنوط رائحة خبيثة عياذا بالله، وكفنوها بذلك الكنف بهذه المسوح من النار، ثم يصعدون بها إلى السماء. كلما مروا على ملأ من يعني الملائكة شموا منها كأنتني جيفة وجدت على سطح الأرض، فتتأذى الملائكة، تتأذى ما يتأذى منه بنو آدم، فيقولون روح من هذا الخبيث؟ فيقولون روح فلان ابن فلان. ثم إذا أتوا بها إلى السماء تقفل أبواب السماء يعني في وجوههم. وتلا النبي قول الله تبارك وتعالى: إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. فعند ذلك عندما قفلت السماء يلقون روحه إلقاء. وتلا النبي قول الله تبارك وتعالى: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ثم تعاد روحه إلى يعني قبره، تعاد إلى قبره فبدنه، فيقال له تأتيه ملكان يسألانه: من ربك؟ ما دينك؟ ماذا تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: ها لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. فيقال: أن كذب عبدي، فافرشوا له فراشا من النار وافتحوا له بابا إلى النار فيرى مكانه. يقول إذا رأى النار يقال له: هذا مكانك يوم يبعثك الله، في هذا المكان حيث تبعث. فيقول: ربي لا تقم الساعة، ربي لا تقم الساعة، يفزع من قيام الساعة. فهذا المساق إلى الله تبارك وتعالى بدءا من خروج الروح، ثم يوم القيامة عياذا بالله عندما يخرج الناس من قبورهم فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة، فإن مسار الكفار بعد ذلك إلى النار رأسا من خروجهم من قبورهم، فإنهم يساقون سوقا إلى النار عياذا بالله. فيسود وجوههم بمجرد ما يخرج من قبره للبعث، ويعلم بعد ذلك أنه يعني داخل النار لا محالة، كما قال الله تبارك وتعالى فيها: وظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. اعتقد الكفار أنهم مواقعون النار لأنهم خلاص في الطريق إليها ولم يجدوا عنها مصرفا. هنا صور الله تبارك وتعالى حالهم في هذا الوقت العصيب، فقال: وجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. وهذا الذي سيق، الكاف الذي سيق، قال جل وعلا: فلا صدق ولا صلى. فلا صدق أي بالرسول الذي جاء بالحق من عند ربه فإنه لم يصدق، ولا صلى لله تبارك وتعالى وقام بحق الله تبارك وتعالى الذي خلقه لعبادته جل وعلا، فهو لا كان من أهل الإيمان ولا كان أيضا من أهل العمل يعني بمقتضى الإيمان الصلاة، ولكن كذب وتولى، جمع التكذيب والتولي كذلك عن طاعة الله تبارك وتعالى، ولكن كذب الحق ورده ولم يصدقه وتولى وأعرض بنفسه عن قبوله. ثم ذهب إلى أهله يتمطى، يعني في الدنيا هذا حاله، لا صدق بالله ولا صلى ولكن كذب وتولى، ثم ذهب إلى أهله يتمطى، أي أنه كان في الدنيا فرح مسرور، وعندما يذهب إلى أهله يقوم يتمطى، يعني يتمطط، والتمطي هو التبختر والعجب بالنفس، كما قال تبارك وتعالى: إنه كان في أهله مسرورا، لا يحمل هم الآخرة ولا يفكر في هذا، ولا يفكر أن مآله على هذا، ولا أن يعني مرجعه إلى الله تبارك وتعالى، ولا أنه محاسب على عمله، فعاش
يعني فرحا مسرورا خالي الذهن يتبختر في مشيته كما شاء، ثم ذهب إلى أهله يتمطى، ثم قال جل وعلا أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. أولى لك يعني خلاف هذا، يعني الأولى والأحرى بك ألا تسلك هذا الطريق، طريق الكفر والعناد، الكذب والتولي عن الله تبارك وتعالى، بل الأولى لك الإيمان والتصديق، لأن مآلك يعني مآلك إلى الله تبارك وتعالى، كما قال تبارك وتعالى فأولى لهم طاعة وقول معروف، يعني هذا الأليق وهذا الأفضل. أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى، تذكير ووعظ من الله تبارك وتعالى للإنسان الكافر أن يرتدع عما هو فيه من الكفر والتكذيب، وأن يتخذ ما هو أولى له من الإيمان بالله تبارك وتعالى والتصديق والصدق. أو قيل أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى، أنها تهديد، كلمة تهديد ووعيد من الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكذبين. ثم قال جل وعلا أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ أيحسب يظن الإنسان الكافر أن يترك سدى، يعني أن يتركه الله تبارك وتعالى سدى. السدى هو المضيع الذي لا يؤمر ولا ينهى، وأنه خلق هكذا، وأنه لا أمر ولا نهي، وأن الذي خلقه سبحانه وتعالى لا أمر له عليه ولا طريق له، وأن يفعل ما يشاء هكذا، كما قال جل وعلا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. تعالى الله تبارك وتعالى أن يخلق الخلق وأن يتركهم وأن يهملهم على هذا النحو، وأن يترك الفاجر في فجوره والصالح في صلاحه، ولا يحاسب يعني فاجر على فجوره وكافر على كفره، ويثيب مؤمنا على طاعته. يستحيل هذا. فكيف من آمن؟ هل يستوي من آمن به سبحانه وتعالى واتخذ طريقه مع من كفر به وعانده وسار في طريق العناد؟ أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. وقال جل وعلا فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين؟ يعني ما الذي يحملك على التكذيب بالدين بالجزاء؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله هو أحكم الحاكمين سبحانه وتعالى، ولا يمكن أن يكون يعني أحكم الحاكمين قد خلق هذا الخلق عبث ولعب. فحسبتم أنما خلقناكم عبثا، وقال وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى؟ هذه نشأته. انظر عظيم خلق الله تبارك وتعالى فيه من مني، من هذا الشيء القذر هذا، ثم كان علقة في رحم أمه فخلق فسوى. خلقه الله تبارك وتعالى وسواه بداية من هنا، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، جعل منه من هذه العلقة الزوجين الاثنين، الذكر والأنثى. زوجين يعني الزوج واحد والزوجة واحد، الذكر والأنثى، وهذا دليل عظمته وقدرته سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ أليس ذلك الذي خلق الإنسان من نطفة إذا تمنى ثم يعني أنشأه هذه النشأة وجعله علقة صغيرة، يعني بويضة صغيرة ملقحة تعلق في الرحم، ثم خلقه الله تبارك وتعالى وأنشأه حتى جعل منه الذكر والأنثى. هل يعجز الذي خلق الإنسان على هذا النحو وجعله بعد ذلك رجل كامل وامرأة كاملة أن يعيد هذا الخلق مرة ثانية؟ فما الذي يعني يحملك أيها الكافر على التكذيب بيوم القيامة؟ الله أحكم الحاكمين، ولا يمكن أن يخلق خلقه سدى وعبثا، وهذه قدرة الله تبارك وتعالى ماثلة في الخلق. والذي
قدر على أن يخلق الخلق على هذا النحو قادر على إعادته سبحانه وتعالى. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله في البدء والختام. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.